في السنة التي مات فيها ملك عظيم، أعطي النبي إشعياء رؤيا تتجاوز الزمان والمكان، وهي كشف ليس عما يفعله الله، بل عن من هو للأبد. هذه الرؤيا المسجلة في سفر إشعياء تقف كأعظم إعلان عن العظمة الإلهية، الجلال الإلهي المتعالي والوجودي، الذي حين يكشف يختزل كل الخليقة فوراً إلى مستواها الصحيح، صامتة ساجدة ومندهشة. إنه جوهر اللاهوت الحقيقي، يكشف مشهداً تطفأ فيه كل فكرة عن الكبرياء الملائكي أو البشري. لفهم الثقل المذهل لهذه اللحظة، يجب أن نقدر أولاً التسلسل الهرمي الملائكي الذي يملأ عرش الله. بالاستناد إلى شهادة الكتاب المقدس الكاملة، نرى كوناً منظماً في العبادة، ربوات وربوات الملائكة الذين يخدمون كرسل لله للبشرية، رؤساء الملائكة الذين يقودون ويساعدون الملائكة، الرئاسات والسلاطين التي تدير النظام الكوني، السيادات التي تنظم واجبات الكائنات الملائكية الأدنى، والعرشيات التي هي رموز حية لعدل الله غير المتحيز. جميعهم موجودون في جوقة منظمة من الخدمة. في الحضرة المباشرة المتقدة لله، يقيم الكروبيم الحراس الهائلون لحدود قداسة الله المطلقة، المرابطين عند عدن وحاملين مركبة عرشه. وفوقهم جميعاً السيرافين المتقدمون، كائنات من نار وقوة محضة، موقوفة مباشرة فوق العرش، مستهلكة باستمرار بنار حضرته. وكان هناك من عرف باسم النجم الصبح. قبل سقوطه لم يكن مجرد ملاك، بل كان الكروب الممسوح قمة الإبداع الفني لله، يصفه الكتاب المقدس بأنه ممتلئ الحكمة، كامل الجمال، مزين بكل حجر كريم. كان الكروب الظليل القائد المرجح للعبادة السماوية، كائناً بهياً لا يمكن تصوره. كان خطؤه القاتل هو التحديق في بهائه المنعكس والإيمان بأنه صانعه. نسي أنه مرآة، أنه مخلوق، وفي الخطيئة الأصلية للخليقة سعى لجعل مجده المستمد ملكيته الخاصة، طامحاً إلى أن يكون مثل العلي. هذا السقوط المأساوي يوضح قلب العبادة الحقيقية كما يظهرها السيرافيم الأمناء. الملائكة الأمناء يمتلكون وعياً غير منقطع بأن كل ذرة من جمالهم وقوتهم وقداستهم هي هبة، إنها مستمدة وليست متأصلة. وجودهم الناري هو استقبال مستمر شاكر من المصدر اللامتناهي. هذا يقف على النقيض تماماً من الملائكة الساقطين الذين نسوا أصلهم ومصيرهم، مستبدلين الحقيقة الأبدية لكونهم مخلوقين مجيدين، بكذبة مستحيلة لكونهم آلهة صنعوا أنفسهم. –
هذا الفهم العميق يعبر عنه بدون كلمات في هيئة السيرافيم نفسها. استخدامهم لأجنحتهم الستة هو موعظة صامتة عن كيفية الاقتراب من الله القدوس. بجناحين يغطون وجوههم، وهي أعلى درجات التبجيل، معترفين بأن حتى هذه الكائنات الطاهرة الكاملة لا تستطيع تحمل النظر المباشر غير المصفى إلى ملء مجده. بجناحين يغطون أقدامهم، علامة على التواضع، معترفين بأن حتى أساسهم، مكانتهم، وجودهم نفسه كأعلى المخلوقات لا يستحق الظهور أمام الكائن الواجب الوجود. بجناحين يطيرون، معلنين استعدادهم الدائم للطاعة المستمرة الجاهزة لأدنى أمر منه لهم. أعظم رؤساء الملائكة الذين كانوا يقدمون لله ذبيحة الطاعة الطاهرة النقية من أي خطية منذ آلاف السنين، يختزلون إلى هيئات متواضعة مستترة أمامه. في هذا المشهد المذهل يدخل النبي البشري. لفهم هذه اللحظة يجب أن نفهم مكانة إشعياء. لم يكن رجلاً عادياً. من داخل الكتاب المقدس يكشف عنه على الأرجح كأعظم الأنبياء الرئيسيين، مستشاراً سياسياً وروحياً للملوك. كانت صلواته ونبوءاته قد أنقذت أمة يهوذا حرفياً من الإبادة. أجرى الله آية معجزية من خلاله، حيث حرك الشمس إلى الوراء. خارج الكتاب المقدس التقليد يذكر أنه كان من سلالة ملكية، واستشهد في النهاية بنشره نصفين، رجلاً ثابتاً لا يتزعزع. لقد كان القمة الأخلاقية والروحية والفكرية لجيله أفضل ما قدمته البشرية. مع ذلك، عندما واجه رؤيا الرب جالساً على عرش مرتفعاً ومتعالياً، ونداء السيرافيم المرتد: قدوس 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 رب الجنود، مجده يملأ الأرض كلها، لم يشعر هذا الرجل العظيم بالتكريم، بل صرخ: ويل لي، إني هلكت. في ومضة فورية من الكشف الذاتي الإلهي يرى الهوة التي لا يمكن جبرها. يشاهد أعلى الملائكة يستترون، ويفهم أنه إذا كان السيرافيم الطاهر لا يستطيع النظر إلى الله، فليس للرجل الخاطئ أمل. رعبه ليس لأنه رأى وحشاً، بل لأنه رأى الملك، السلطان المطلق، العدل، المجد والحق المطلق. حضور القداسة المطلقة لا يجعله يشعر بالذنب قليلاً، بل يجعله يشعر بالإبادة. هويته، بره، دعوته النبوية، كلها تكشف كبناء هش لا يمكنه النجاة في هذه البيئة. هو منحل كلياً، كما حدث لأيوب الباري ويوحنا الحبيب. إشعياء هو رجل شفتين نجستين، واقفاً أمام الطهارة المطلقة. هذا المشهد يعرض عن غير قصد تسلسلاً هرميا للوجود يحطم كل كبرياء بشري. إذا كانت الهوة بين أعظم إنسان وأعلى ملاك شاسعة، فوق الوصف والهوة بين أعلى ملاك وبين الله لا نهائية، فماذا يقول هذا عن الهوة بين الإنسان الخاطئ أو العادي أو حتى القديس والله؟ لسنا فقط أقل صلاحاً، نحن بالطبيعة مخلوقات وجودها نفسه مرتبط برحمة كائن، رحمة إن غابت ستستهلك قداسته طبيعتنا. الحل كما هو دائماً يأتي من مبادرة الله وحده. يطير سيراف إلى إشعياء، ليس بكلمة مواسية من حكمة السيرافيم الخاصة، بل بجمرة متقدة من المذبح، مكان الذبيحة. هذا الفعل مذهل في دلالته.
فإنه يؤكد أن الله ليس مجرد كائن قدوس، بل هو مصدر وقداسة ذاته. القداسة لا يمكن مشاركتها، يجب أن تمنح. التطهير شديد ومؤلم كالنار، لكنها نفس النار التي بنعمة الله تطهر بدل أن تستهلك. صراخ الملائكة قدوس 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 أصبح حقيقة مفعلة في تلك اللحظة. لم يكن تسبيحهم مجرد كلمات، لقد أصبح حقيقيا على الفور، حيث قوة الله التطهيرية الفعالة لامست القلب البشري الذي لن يتوقف عن هذا الاحتياج إلى الأبد. هذا ينقلنا إلى الخلاصة النهائية التي تعيد توجيه فهمنا بالكلية للعظمة الإلهية. فخطأنا هو قياس الله بما يفعله بالبركات، المعجزات، أو حتى الخليقة نفسها، لكن هذه مجرد هامش من طرقه. جوهر عظمته ليس في أفعاله، بل في كينونته الكائن العظيم. نحن نقيسه بغباء وحماقة بناء على المحدود. حياتنا، تاريخنا، تجربتنا البشرية الجماعية. لكن حتى مجمل تاريخ الخليقة غير كاف لاحتواء قياس لا محدود. هذا هو بالضبط سبب كون السماء أبدية. فرحها هو الاكتشاف الأبدي المتكشف دائما لأعماق جمال ومجد ومحبة الله لا متناهية. في المقابل، الجحيم أبدي لأنه غياب لا محدود، الإدراك الأبدي الواعي للانقطاع عن مصدر كل صلاح، جمال ونور. رسالة قاعة العرش هي هذه: أمام قدوس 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 رب الجنود، الهيئة الوحيدة المناسبة لأي مخلوق، من أعلى سيراف إلى أوضع إنسان. هي هيئة العبادة المندهشة والاتكال المتواضع والاستقبال الشاكر لهذه النعمة التي بدونها لا أمل في تأهلنا للوقوف في حضرته. لا مقدار من امتياز مخلوق، سواء بر إشعياء أو عبادة السيرافيم الطاهرة، يمكنه أن يصل الهوة بين المخلوق والخالق. رجاؤنا الوحيد هو الجمرة من المذبح، نعمة الله التي تجد تحقيقها النهائي في ذبيحة المسيح على الصليب. أعظم كائن في الكون وأعظم رجل على الأرض يعلماننا نفس الدرس. افتخارنا ليس بسجلنا الخاص، بل بنعمته وحدها.